لكن اللي اتنشرت بقى اللي انا متاكد انها من الخمسينات اللي هي الايدين السمراء نسمعها. وانا قاعد تحت الشجره والغيطان الخضرة سرحه قصاد عينيا، قلبي يتعصر في حرقه على الورق، واقابل الريشه من عرقي ودمي، واحس الكلمه ميت موال، واحس كياني سال يبقى سلسال من عرق سيال وميه، يروي خط في ارض ناشفه وجنبه ميه، في حنان يطفي الشرائي لاجل ما يطفي اشتياقي لحته الطين مانيش عارف مكانها، وعشانها قلبي يعشق كل حته بغيط بلدنا. جميل. واما اقوم امشي واقعد الاقي قلبي فوق غصون القطن يقعد، قلبي يبقى فوق غصون القطن لوزه نايمه تستنظر من الشموسه طله لاجل تكبر والامل الابيض يفتح، قال قلبي فوق غصون الشجره فله لونها الابيض ولا اخضر، لما فات الفجر زارها قلبي صبح على شوق الورده تفرد له كمامها، وعشانها قلبي يعشق كل زهره ناديه فوق اشجار بلدنا، كل زهره ناديه قلبي يحبها لو يشوفها الف مره يضمها، كل ما تفتح ويسقيها الندى، واما بتمد في ضلوع الاني للميه الجذور انا ليا شعره بتثبت مكانها، وعشانها قلبي يعشق كل جذر طري يضم خضار بلدنا، قلبي يعشق كل حاجه تضم بها خضره بلدنا، البذور اللي تراب الجن منها، الجذور اللي تمدد، السكون اللي في حضنه القمح يقعد، حر بعض الظهر من ايام ابيب، ميه الترعه في مصر، العرق لما في شقوق الارض يسرى، طنه النحله على النوار وجنبه، فرحة الناس لما يجي برمهات وبزغاريد البنات وبطون الأمهات اللي بتولد بالإيدين اللي حتكتر ولما تكبر وحتروي الأرض من بحر حنانها، وعشانها قلبي يعشق كل إيد سمراء عليها طين بلد. الله، جميلة جدا. دي اتنشرت في جريدة المسا على ما أعتقد في أوائل 58 أو في أواخر 57.